السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه السلسلة الجديدة من الفيديوهات، واللي غنبداوها بهذا الفيديو الأولى التي سوف نتعرف من خلالها على برنامج علوم الحياة والأرض للبكالوريا، واللي خصصنا مجموعة من الفيديوهات الخاصة به على موقع kizaku.com. في هذا البرنامج ديال علوم الحياة والأرض الخاص بالمستوى النهائي أو السنة النهائية للبكالوريا، فغادي نلقاو مجموعة من الوحدات. الوحدة الأولى استهلاك المادة العضوية وتدفق الطاقة، وهي وحدة مشتركة بين مسلكي PC و SVT. ثم الوحدة الثانية المتعلقة بالخبر الوراثي والهندسة الوراثية. الخبر الوراثي غنشوفوا فيه التموضع والطبيعة وطريقة تعبيره، وفي هذا الجزء هذا ديال الخبر الوراثي هو مشترك أيضا بين PC و SVT، بينما الهندسة الوراثية فهي خاصة بالمستوى أو بمسلك SVT فقط. الوحدة الثالثة من بعد دراسة الخبر الوراثي سوف ندرس انتقال الخبر الوراثي عبر التوالد الجنسي، ونضيف إليه دراسة ديال علم الوراثة البشرية. الجزء الأول اللي هو انتقال الخبر الوراثي عبر التوالد الجنسي، واللي غنزيدوا معه أيضا القوانين الإحصائية، فهو مشترك بين PC و SVT، بينما الوراثة البشرية فهي خاصة فقط بمسلك علوم الحياة والأرض. الوحدة الرابعة وهي وحدة خاصة بمسلك علوم الحياة والأرض اللي هي وراثة الساكنة، وتعوضها وحدة أخرى مختلفة عند مسلك فيزياء كيمياء اللي هي استعمال المواد العضوية وغير العضوية، وغنشوفوا التلوثات الناتجة عن استعمال هذه المواد ثم طريقة معالجتها. الوحدة الخامسة وهي أيضا خاصة بمسلك SVT، خاصة بعلم المناعة. ثم الوحدة السادسة والأخيرة وهي مشتركة بين المسلكين، نخصصها للجيولوجيا، وغنشوف فيها الظواهر المصاحبة لنشوء السلاسل الجبلية الحديثة. إذن هذه مجموع الوحدات اللي كتنتظركم هذه السنة، وهي كلها مواضيع اللي هي جيدة وشيقة في الدراسة ديالها. بالنسبة لنا احنا في كيزاكو، شنو اللي وجدنا؟ وهو مجموعة من الأمور الجديدة والجيدة، وذلك للمساهمة في تنمية القدرات والكفايات والمهارات ديالكم، وذلك بتخصيص فيديوهات ذات قيمة وجودة عاليتين. ثم عندنا في هذه الفيديوهات خصصنا أكثر من 100 فيديو لشرح الدروس والوحدات التي سوف نتطرق إليها فقط في المستوى ديال البكالوريا، بمعنى أنه هذا 100 فيديو هو خاص فقط بالبكالوريا، بينما المستويات الأخرى أيضا خصنا لها عدد كبير جدا من الفيديوهات الخاصة بها. ما كتهمناش العدد أو ما كيهمناش العدد ديال الفيديوهات بقدر ما يهمنا هذه القيمة والجودة ديال هذه الفيديوهات. ثم عندنا شيء آخر، وهو أن عندنا أكثر من 60 تمرين وتمرين إجمالي وامتحان وطني اللي غادي نقسموها في كل هذه الوحدات. كل وحدة غادي يكون كل فصل فيها عنده تمرين خاص به، والوحدة بأكملها لها تمرين إجمالي، وفي الأخير غنشوفوا مجموعة من الامتحانات الوطنية لتهيئكم للفروض والامتحان الوطني إن شاء الله. في هذه الفيديوهات غادي نشوفوا شرح أكثر تفصيل لكل محاور الدروس وفقرات هذه الدروس اللي غنشوفها في الوحدات. ثم عندنا شيء مهم جدا، وهو خاصية جديدة على موقع kizaku.com، وهو تفاعل أكبر مع التلاميذ، بمعنى أنه نحن نرحب دائما بأسئلتكم وتساؤلاتكم وانتقاداتكم، وأيضا كل الإشكالات التي يمكن أن تعترضكم في دراسة هذه الوحدات. إذا من بعد ما شفنا هذه الإحاطة الإجمالية بمجموع وحدات مقرر السنة النهائية والخاص بعلوم الحياة والأرض، فسنبدأ في دراسة الوحدة الأولى. الوحدة الأولى كما قلنا سوف نخصصها لدراسة استهلاك المادة العضوية وتدفق الطاقة، من بعد ما شفتوا السنة الماضية بطبيعة الحال إنتاج المادة العضوية. وككل وحدات سنبدأ بمدخل أو تقديم لهذه الوحدة. غادي نبداو اولا بتذكير بسيط داكشي اللي شفتو السنه الماضيه، وهذا ماشي كنقول بانه ديما غادي نبقاو نرجعوا السنه الماضيه، حنا غنتعاملوا معكم بشكل اكثر بساطه وسهوله، بمعنى انه كل ما فاتكم في السنوات الماضيه فغادي نحاولوا ان نذكركم به بالتدريج. بطبيعه الحال
ما يمكنش نخدموا جميع ما رأيتموه السنوات الماضية لأن عندنا فيديوهات خاصة بها، ولكن غادي ناخذ ما نحتاجه من هذه الدروس السابقة. وفي هذا التذكير عندنا مجموعة من المعارف اللي شفتوها في السنة الأولى بكالوريا. من هذه المعارف شفتوا بأن النباتات اليخضورية هي نباتات منتجة للمادة العضوية، ودرستوا كيفية إنتاج هذه المادة العضوية من طرف هذه النباتات، ودرستوا أيضا لماذا بالضبط هذه النباتات اليخضورية التي تتوفر على اليخضور هي وحدها القادرة على إنتاج المادة العضوية. ما يهمنا في هذه النباتات اليخضورية وهي أنها في حاجة إلى أشعة الشمس اللي كتعطيها الفوتونات، وإلى الماء والأملاح المعدنية قصد إنتاج المادة العضوية. وهذه العملية ديال الإنتاج تتطلب أيضا توفر ثنائي أكسيد الكربون الذي تقوم النبتة بامتصاصه وتطرح ثنائي الأكسجين. وطبيعة الحال سميت هذا النوع من التبادلات الغازية بظاهرة التركيب الضوئي. وشفتوا ما الذي يحصل على مستوى خلايا النبتة. فلخدينا خلية من خلايا هذه النبتة فغنلقاو بأنها تتكون من مجموعة من العناصر والمكونات، أهمها هي العناصر الخضراء اللي سميتها مدى البلاستيدات الخضراء. شفتوا أيضا عناصر صغيرة اللي سميتها الميتوكوندريات. بطبيعة الحال بقات عندنا هنا النواة والشبكة السيتوبلازمية، وعندنا الفجوة التي تميز الخلايا النباتية. إذن على مستوى هذه الخلايا النباتية عندنا بنيتين أو عضيين أساسيين. العضي الأول هو البلاستيدة الخضراء، والعضي الثاني هو الميتوكوندري. وكل عضي هو متخصص في إنجاز مجموعة من التفاعلات فيما يتعلق بعملية إنتاج المادة العضوية، وأيضا تكوين أو تحرير الطاقة على حسب الفترة التي تمر منها الخلية والنبتة، سواء فترة مضاءة أو الفترة المظلمة. في الفترة المضاءة قلنا بأن تقوم النبتة والخلية وعلى مستوى أيضا البلاستيدة الخضراء بامتصاص ثنائي أكسيد الكربون وطرح الأكسجين، وسميت العملية بالتركيب الضوئي. ما الذي يحصل في هذه العملية ديال التركيب الضوئي، أو ما أهم مميزات التركيب الضوئي؟ هناك إنتاج للمادة العضوية الغنية بالطاقة الكيميائية. شنو هي هذه الطاقة الكيميائية؟ شفتوها السنة الماضية، شفتوا أنواع مختلفة من الطاقة. عطنا طاقة ضوئية، وشفتوا بأن الطاقة الضوئية هي عبارة عن ماذا؟ عن فوتونات. هذه الفوتونات تصل إلى الخلايا ديال النبتة، لكن النبتة لا تستطيع الاحتفاظ بهذا الشكل من الطاقة اللي هو طاقة ضوئية، فتحولها إلى طاقة جديدة اللي هي طاقة كيميائية. وهنا كنتحدثوا بالضبط على الجزيئات ATP اللي غادي ندرسوها بشكل أكثر تفصيل هذه السنة، وليس من ناحية إنتاجها الأصلي بفعل ظاهرة التركيب الضوئي، ولكن كيفية تحريرها انطلاقا من المادة التي كانت مخزنة داخلها وهي المادة العضوية. من جهة أخرى عندنا عضي ثاني اللي قلنا هو الميتوكوندري. شنو الدور ديالو؟ وهو أنه بشكل مناقض للبلاستيد الخضراء يقوم باستعمال الأكسجين وطرح ثنائي أكسيد الكربون. هذا التفاعل هو مناقض للتفاعل الأول. هنا عندنا امتصاص أكسجين وطرح ثنائي أكسيد الكربون، إذن هو تفاعل تنفس عادي. ما الذي يحصل في التنفس فيما يتعلق بهذه الجزيئات الطاقية؟ هناك تحرير الطاقة الكامنة بمعنى المدخرة والموجودة بالمادة العضوية. في عملية تحرير هذه الطاقة التي كانت في الأصل مخزنة داخل المادة العضوية عبر ظاهرة التركيب الضوئي، فغادي نحاول أن نطرح مجموعة من التساؤلات التي سوف تؤطر دراسة هذه الوحدة. اللي عارفينه حول النباتات وهي أنها تشكل طبقة أولى في جميع سلاسل الشبكات الغذائية اللي كنسميوها ماذا؟ طبقة المنتجين. ماذا تنتج هذه الطبقة؟ هي تنتج المادة العضوية. شنو المهم داخل المادة العضوية؟ هو الطاقة الموجودة داخلها. ما نوع هذه الطاقة؟ هو جزيئات ATP اللي هي طاقة كيميائية. هذه النباتات ستشكل تغذية لأول مستهلكين أو الطبقة الثانية اللي هي عندنا مثلا هنا أبقار، والتي سوف يتغذى عليها مستهلك أخير مثلا كالإنسان. فالإنسان عندما يتغذى بطبيعة الحال نحن نعرف أن نظامه الغذائي قارص، وبالتالي فبإمكانه أن يتغذى على مجموع هذه الحلقات والطبقات الغذائية.
ما يهمنا هنا هو هذه العملية ديال انتقال المادة العضوية من كائن أو من طبقة إلى أخرى. شنو المهم داخل المادة العضوية؟ وهو هذه الجزيئات كما قلنا ديال ATP اللي هي جزيئات طاقية كيميائية. إذن الذي يحصل هنا هو تدفق المادة العضوية، وذلك عبر حلقات السلاسل والشبكات الغذائية، انطلاقا من أول منتج أو أول حلقة، ثاني حلقة اللي هي المستهلك من الدرجة الأولى، ووصولا إلى ثالث طبقة أو ثالث حلقة داخل السلسلة الغذائية، وهي المستهلك من الدرجة الثانية ممثلا بالإنسان. ما الذي سيفعله الإنسان بهذه الطاقة والمادة التي وصلته؟ فهي ضرورية لمجموعة من الأمور، أهمها نمو هذا الشخص، ثم تجديد البنيات الخلوية الموجودة داخل خلاياه، ثم القيام بمجموع الأنشطة المختلفة التي يقوم بها هذا الشخص. وهذا كله بطبيعة الحال يحتاج إلى الطاقة اللي قلنا هي طاقة كانت مدخرة في الأصل داخل المادة العضوية. ما هو شكل هذه الطاقة؟ هو جزيئات ATP، وهي طاقة كيميائية. إذا لاحظتوا فاحنا كنحاولوا دائما نركزوا على جزيئات ATP باش تشدوها في الدماغ، لأنه كل ما كررنا الكلمة وإلا أنكم غادي تحفظوها بشكل جيد. وهذا كيعطينا مجموعة من التساؤلات، أو على الأقل تساؤلين اثنين خاصين بتحرير الطاقة الكامنة داخل المادة العضوية. التساؤل الأول وهو كيف يتم تحرير هذه الطاقة الكامنة أو المدخرة أو الموجودة بالمادة العضوية. ثم التساؤل الموالي وهو منطقي، من بعد أن الإنسان يحرر هذه الطاقة الكامنة ما الذي سوف يفعله بها؟ ومن هنا نجيب التساؤل الثاني، كيف سيستفيد الإنسان أو بصفة عامة الكائنات المستهلكة كيف تستفيد من الطاقة المحررة؟ الكائنات المستهلكة هي كلها عبارة عن ملايين من الخلايا، إذن الاستفادة الفعلية هي تتم على مستوى الخلية. إذن هذا الفيديو خصصنا فقط لدراسة أو الإحاطة بمقرر السنة النهائية، ثم شفنا مدخل إلى الوحدة الأولى، على اعتبار أننا في الفيديوهات المقبلة سوف نحاول أن نجيب عن هذه التساؤلات، التساؤل الأول والتساؤل الثاني، والتعرف على مجموعة من التفاعلات الممكنة من تحرير الطاقة الكامنة بالمادة العضوية، ومجموعة من التفاعلات الممكنة من استفادة الخلية من هذه الطاقة المحررة. في انتظار أن نلتقي مجددا في فيديو مقبلة، كنتمنى تكونوا استفدتم من هذا الفيديو، وإلى اللقاء.